صباح الخير بتوقيتي، انا هدى. ويا جماعه انا عندي ازمه في يوم الاحد. يوم الاحد انا بروح فيه الكليه في بنها، تمام؟ فبيكون فيه مشوار، بيكون فيه محاضرات كتير وتعب وارهاق وحاجات كتير كده. فمش عارفه احط في يوم الاحد حاجه ان انا اقدر اعملها. فعلا الحاجات بقت بتتراكم عليا عشان انا ما بعملش يوم الاحد حاجه، وما ينفعش كده. فقررت ان انا هجرب ان انا انقذ يوم الاحد، ان انا بعد ما ارجع من الكليه اشوف انا هعمل ايه وابدا فيه على طول. دي تجربة ممكن تنجح وممكن ما تنجحش، ما عنديش اي مشكلة لو ما نجحتش. وبصراحة يكون عندي مشكلة ان حاجات هتتراكم عليا بقى هتبهدل. الجزء اللي ما عنديش مشكلة هو ان اكيد انا هسمع لنفسي، لو محتاجة استريح هستريح، لو شايفة ان انا الوضع بقى سيء فهقعد انقذ برضو يوم الحد. فالنهاردة يا جماعة احنا هننقذ يوم الحد سوا، يلا بينا. اهلا يا جماعه، هدى اللي بتعمل مونتاج جايه تقول لكم ايه الحاجات اللي المفروض اعملها علشان اعرف انقذ اليوم. اول حاجه اخد شاور، تاني حاجه اعمل شاي اخضر، تالت حاجه احدد الحاجات اللي انا عايزه اذاكرها بالظبط او اعملها بالظبط، رابع حاجه ابعد عن التليفون، اللي هو اسيب التليفون خالص وامسكهوش عشان احنا مش ناقصين وقتنا يضيع. وصلنا لخامس حاجه ان انا اذاكر 25 دقيقه وافصل 25 دقيقه وافصل. سادس حاجه اشرب ميه كفايه عشان لما بشربش ميه بيجيلي صداع. سابع حاجه اقول الاذكار، وتامن حاجه اعمل جورنالينج. وبس كده، كملوا مع الفيديو، اتمنى لكم مشاهده ممتعه وما تنسوش تشتركوا في القناه. تمام يا جماعه، انا لسه راجعه من الكليه دلوقتي واكيد باين، يعني اكيد باين، مش عارفه بقى باين اكتر من كده ايه. المهم، السبب اللي مخليني انا عايزه اذاكر يوم الاحد هو الميد ترم. يا جماعه كل دكتور يخش لنا يقول لنا الميد ترم بتاعكم المحاضره الجايه، الميد ترم بتاعكم دلوقتي. ففجاه حسيت ان انا ورايا اهم ما يتلم وفي حاجات كتير جدا عايزه اعملها. فانا اول حاجه هعملها دلوقتي هي ان انا هروح اخد شاور طبعا عشان انا مش قادره. وبعد كده بقى ايه، هروح اعمل شاي اخضر واكتب تو دو ليست واسيب التليفون على جنب واعمل كل حاجه المفروض اعملها واقعد اذاكر، عشان فعلا يعني الوضع سيء بجد. انا حاسه ان الوضع سيء فعلا، حاسه ان فجاه كده اللي هو ايه الميد ترم ده. انا اخر مره امتحنت الميد ترم كنت في 6 ابتدائي. ايه ده، متهزروش معايا. المهم مش مشكله، هنحل المواضيع دي مع بعض، يلا بينا. صحيح يا جماعه، التاب فتح ونزلت عليه بقى البي دي افس والحاجات اللي انا محتاجاها. وعارفين فورست يا جماعه، اللي هو الابلكيشن اللي نزرع شجره ونذاكر وبتاع وحاجات كده، كنت وانا في ثانويه عامه بستخدمه كتير قوي. بعد كده مش عارفه، حاسه ان انا فقدت الشغف فيه، مش عايزه استخدمه، عايزه اجرب حاجه تانية مختلفه. فجربت ابلكيشن اسمه فلورا، ما عجبنيش قوي. هو نزل واحد تاني دلوقتي اسمه ايه، مش عارفه، ثانيه، مش عارفه، مش باين، لما ينزل هبقى اشوف. المهم يعني ان انا قاعده بجرب فيه حاجات كده كده كده. اصلا التاب ما فيهوش اي حاجه مغريه ان انا اقعد العب عليه مثلا. هو الفكره بقى هتكون على الموبايل، انا عايزه الابلكيشن يكون على التاب والموبايل، عشان مثلا لو زي دلوقتي انا بصور على التليفون، فانا مش بعد انا هذاكر قد ايه، هقعد كده مع نفسي بقى انا وايه ملكوت ربنا، فايه فنعد هنا فكده، فاهمين؟ انا مش عارفه انتوا فاهميني ولا لا، بس اكيد فاهميني، انا مش بتكلم لغه غريبه. المهم انا عايزه اقعد اذاكر، واصلا قاعده برغي دلوقتي عشان مكسله اذاكر. فانا فكره ان انا المفروض اقعد اذاكر دي فظيعه جدا. عايزه ابدا اقعد اذاكر في شويه رسومات واشياء المفروض اعملها. بجد انا مش عارفه انا دخلت كليه ايه، بجد ايه كل الرسم اللي بطلب مننا نعمله؟ عندي سكتشين دول مادتين مختلفين. هو بصراحه الرسم مش حاجه اكرهها، يعني انا بالعكس بحب ان انا ارسم الحاجات اللي هي الحاجات كده اليونيسيلر اورجانيزمز، الحاجات كده اهو، فاهمين؟ والله بيكونوا حلوين، يعني مش بيكونوا سيئين، برسم كويس.
اهلا يا جماعه، انا لقيت شهر نوفمبر قرب، فقلت اما نخطط لنوفمبر مع بعض. الاول طبعا عاداتنا وتقاليدنا ان احنا نشوف الاول احنا عملنا ايه في اكتوبر. فين اكتوبر؟ اهو. اوكي. اول حاجه انا كنت حاطه الاكتوبر 1 2 3 4 كاتيجوريز. انا مش عارفه انا بعد ليه، يا نهار ابيض ايه ده. المهم كان اول كاتيجوري فيهم الجامعه، تاني حاجه الصحه، تالت حاجه المتعه، ورابع حاجه اخرى، وحرفيا كاتباها other. المهم اول حاجه في الجامعه ان انا بقعد قدام ليه؟ عشان انا ما بعرفش يعني اركز ابدا وانا قاعده ورا، ببقى حاسه ان انا في ملكوت تاني، انا مش معاكم في الحياه. عشان كده بقعد قدام، وقعدت قدام ان انا اخد نوتس، اخدت نوتس ان انا اتعرف على ناس جديده وان انا اجرب حاجات جديده. اتعرفت على ناس جديده بس ما جربتش اي حاجه جديده بجد. مفيش اي حاجه جديده عملتها من ساعه ما دخلت الكليه. انا فعلا مش فاهمه ايه اللي انا بعمله في حياتي ده، بس مش مشكله، هنعالج الموضوع ده في السنه الجديده، عشان انا حاطه كل امالي ان انا سنه جديده فخلاص هعمل فيها حاجات جديده. تاني حاجه الصحه. انا فاكره وانا بكتب البتاعه دي انا كتبت انتي اللي انتي بتاكليه، اوكي؟ وساعتها قلت لكم انا هدى اندومي. الحمد لله انا مش هدى اندومي دلوقتي، انا هدى ايه معرفش، مش عارفه. فاصوليا، احنا لسه واكلين فاصوليا. مش عارفه فعلا، مش عارفه، بس مش مشكله. ان انا اروح الجيم 4 مرات، الله اكبر، اشتراك الجيم خلص وما اشتركتش تاني، كسلت جدا. ف دي ما عملتهاش. اعمل صح جنب الحاجه اللي احنا عملناها، ونعمل غلط جنب الحاجه اللي احنا ما عملناهاش، فدي صح. صح طبعا، دي غلط. غلط غلط. ماشي، دي كانت حكمة، ماشي بتاع ان انا اخرج مرة في الاسبوع. الحمد لله بقالي 7 شهور تقريبا. هما مش 7 شهور بجد، بقالي كتير يعني ما بشوفش صحابي اصلا. بشوف صحابي اللي معايا في الكلية بس كل يوم علشان هما معايا في الكلية، بس صحابي ما بشوفهمش. الجورنالينج والقرآن والأذكار اللي هي في الأذر، دي كنت بعملها كل يوم. فبسم الله الرحمن الرحيم، 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4. جايبة 4 من 8، نجحت الحمد لله، الله أكبر. بس بجد يا جماعة، عشان أكون منصفة، أنا مفكرتش أبدا في الأهداف طول الشهر. يعني كنتش بعمل زي زمان. أنا فاكرة زمان كنت بفتح ايوه عليا ايه اعمله وبتاع واقعد اعمل بقى، بس الشهر ده ما عملتش اي حاجه. انا فعلا كنت ناسيه اصلا ان انا كان المفروض اروح الجيم وبتاع واشترك تاني، ما اشتركتش تاني. عايزه دلوقتي اكتب اهداف شهر نوفمبر. هل انا في دماغي حاجه اعملها لشهر نوفمبر؟ ابدا. بس امبارح كنت بقلب على تيك توك، تمام، فلقيت بنت بتعمل كيكه تحفه. بعد كده افتكرت ان انا كانت من مواهبي وانا في اعدادي ان انا اعمل كيك. كنت بعمل كيك كتير جدا، وانا ثانويه عامه برضو كنت بعمل كيك كتير. المهم انا بحب اعمل كيك، فلازم اعمل كيك. وما فيش اي حاجه في دماغي تانية ان انا اعملها، مش فاكره يعني بجد. انا لو قعدت افكر شويه مش هلاقي اي حاجه انا متحمسه ان انا اعملها الشهر ده. هو شهر نوفمبر ميد ترم. مش عارفه يعني اوصفه بايه غير كده، مش عارفه فعلا. ممكن اقعد افكر بقى، يعني هنعمل زي زمان يا جماعه. انا مبسوطه جدا ان انا كل دقيقتين بقول هنعمل زي زمان، عشان انا كنت زمان رائعه، وستيل لحد دلوقتي رائعه، مفيش مني 2، مبدعه جدا، مش بهزر، انا بتكلم بجد. اوكي. هكتب دلوقتي الاهداف واقعد افكر بقى ومخمخ وبتاع، واشوف بقى الجوانب والحاجات دي، وبعد كده هقول لكم. اوكي يلا بينا. ما علينا من نوفمبر السيئه للغايه، اللي انا بجد انا مش عارفه كنت بفكر في ايه وانا بعملها. مش مشكله، هنعمل نفسنا مش واخدين بالنا منها. انا مش شايفاها ابدا، انتوا شايفينها؟ اكيد لا. المهم انا قسمت الشهر ده 4 كاتيجوريز، وان شاء الله يا رب افكر وافتكر ان انا اعمل الحاجات اللي فيها. 4 من 8 مش وحش، بس لا وحش، ايه الهبل ده. المهم اول حاجه الجامعه، ان انا اجهز الميد تيرم واراجع اللي انا خدته. 2 العمل، طبعا عشان انا يا جماعه سيده عامله، دي حاجات المفروض اخلصها مع فريقي الشهر ده، انا حاطاها لنفسي يعني ان انا اخلصها مع الفريق فكتبتها. 3 حاجه انا انا لازم اعمل يوم سيلف كير كل يوم جمعه. ليه؟ علشان انا محتاجه كده يعني، خلاص مش هقعد بقى اتكلم. المهم
بعد كده عندنا ان انا دي مهمه دي، ان انا ما استخدمش التليفون الصبح. ليه بقى يا جماعه؟ عشان قرات عن الموضوع ده مهم جدا. الصبح ماشي احنا بناخد كميه دوبامين كبيره من التليفون. اوكي، دي اول حاجه احنا بنبدا. بص مش هقعد اشرح كتير، المهم يعني ان احنا اول ما نمسك التليفون اول ما نصحى من النوم دي شيء سيء جدا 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 لينا. وما ينفعش نعمل كده، وبيأثر في يعني في الانتاجيه بتاعتنا، ان احنا مش هنكون منتجين، هنكون على طول متحمسين ان احنا نمسك التليفون برضو، فاهمين؟ بس ان انا اخبز اللي هو يعني اعمل كيك. بعد كده الحاجات الفن ان انا اخرج مع اصحابي، اخرج مع اصحاب الجامعه، واخرج مع نفسي، وبس كده. يعني دي الحاجات اللي انا عايزه اعملها الشهر ده. بجد مش عايزه ابص لبتاعه نوفمبر، بجد شكلها سيء جدا. اتمنى شهر نوفمبر يكون شهر رائع، اتمنى الميد ترم يعدي على خير. دعواتكم يا جماعه، وانا كمان هدعيلكم. وبس كده، ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم. وبس، يلا سلام.